يلا غنبداو الهندسه الفضائيه. باش ما نكثرش في الفيديو بزاف. الهندسه الفضائيه في الاول، الهندسه الفضائيه فيها جوج الاجزاء. كاين الجداء السلمي وتطبيقاته، ثم كاين الجداء المتجهي. غادي نبداو بالجداء السلمي هو الاول، عاد من بعد الجداء المتجهي. دابا نبداو بالجداء السلمي في الفضاء وتطبيقاته. لتكون اي في متجهتين في الفضاء في 3. الفضاء كنرمزوا ليه في 3. ملي كنقولوا الفضاء الرمز ديالو في 3. المستوى كنرمزوا ليه في 2، يعني 3 ديمونسيون، ثلاثه الابعاد. اولا كاين اللي كيرمز ليه بحال يا اما او لا في 3. لتكون اي في متجهتين في الفضاء في 3. وغادي نعتبروا واحد 3 نقط، النقطه ا و بي و سي 3 نقط من الفضاء، بحيث المتجهه او كتساوي ا بي والمتجهه في كتساوي ا سي. الجداء السلمي للمتجهتين او و في، المتجهتين او و في الجداء السلمي ديالهم هو العدد الحقيقي. غادي نسطر على هذا العدد الحقيقي بعد التعريف ديال الجداء السلمي. شكون هو الجداء السلمي؟ هو عدد حقيقي، يعني 1 2 3 5 4 8. هذا هو الجداء السلمي الذي نرمز له. ها هو الرمز ديال الجداء السلمي او سلمي في. وكيفاش كيتكتب؟ او نقطه في، او نقطه في، هذا هو او سلمي في. اذا الجداء السلمي للمتجهتين او و في، شكون هو الجداء السلمي؟ هو العدد الحقيقي. ملي كنقولوا العدد الحقيقي غيخرج العدد الحقيقي ناقص 1 4 0 3 8 الذي نرمز له برمز او سلمي في. ونكتب او سلمي في كيساوي، شكون هي او؟ او هي ا بي، عوضها ب بي. وشكون هي في؟ هي ا سي. يعني الجداء السلمي ديال المتجهتين او و في هو الجداء السلمي ديال المتجهتين ا بي ا سي، اللي كيساوي نيت ا بي سلمي ا سي بريم. شكون هي هاد سي بريم؟ منين جاتنا سي بريم؟ سي بريم هي المسقط العمودي للاستعلاء المستقيم ا بي. توضيح؟ هذه هي المتجهه او، غنديروا لها الازاحه وغتعطينا المتجهه ا بي. او هي ا بي. وهذه هي المتجهه في، غنديروا لها الازاحه وغتعطينا ا سي. هذه ا سي. اذا الجداء السلمي ديال او و في هو الجداء السلمي ديال ا بي ا سي. علاش بالضبط درت هذه القضيه هذه؟ ديما كنديروا الازاحه. علاش؟ باش يكونوا المتجهتين بادين بنفس النقطه، يكون عندهم نفس الراس. يعني او و في صعيب نحسبوه، كنديروا الازاحه لاو كتعطينا ا بي، كنديروا الازاحه لفي وكتعطينا ا سي، باش كيكون ساهل تحسب. هادو تاني باش تكون اكثر سهوله باش يتحسب الجداء السلمي، كنديروا الاسقاط ديال بي، لا العكس، غنديروا هنا هذه هي في وهذه غنسميوها او. هذه هي ا بي، هذه هي ا سي. في هي ا سي و او هي ا بي. باش يكون ساهل يتحسب غادي نسقطوا عمود ديال سي على المستقيم ا بي. هذه هي سي بريم. اذا الجداء السلمي ديال ا بي ا سي باش يكون ساهل يتحسب في واحد المستقيم هو ا بي ا سي بريم. خاصيه الجداء السلمي ديال او في كيتحسب المنظم ديال او مضروبه في المنظم ديال في مضروبه في الكوسينوس ديال الزاويه ما بين او و في، اللي هو او قلنا هي ا بي سلمي ا سي كيعطينا المنظم ديال المتجهه ا بي هي المسافه ا بي في المنظم ديال المتجهه ا سي المسافه ا سي مضروبه في الكوسينوس ديال الزاويه ا بي ا سي. عقلوا على هذه الخاصيه ديال حساب الجداء
السلمي، الجداء السلمي ديال ا بي ا سي كيعطينا المسافه ا بي في المسافه ا سي في كوسينوس ديال الزاويه اللي بيناتهم ا بي ا سي. شوفوا التمرين. تطبيق ليكن ا بي سي دي او اف جي اش مكعب بحرفه جوج، يعني الحرف ديال المكعب كيساوي جوج. واحسب الجداءات السلميه التاليه: ا بي سلمي او جي، ا سي سلمي او اش، اف جي سلمي ا دي، ا سي سلمي دي جي، ا سي سلمي بي اف. انا غنختار هنا جوج غنحسبهم والاخرين نكملوهم نتوما. غنحسبوا مثلا ا بي او جي، ا بي او جي. قلنا باش نحسبوا الجداء السلمي ا بي، شوفوا معايا مزيان، ا بي هذا مع او جي. فين هي او جي؟ ها هي. قبيله قلت لكم فاش كيكونوا المتجهات في الفضاء اللي بغينا نحسبوهم فاش كيكونوا بعاد كنديروا الازاحه باش يبداو بنفس الراس. الى عقلتوا شوفوا هذه هي المتجهه الاولى، هذه المتجهه الثانيه يو في. هذه درنا ليها الازاحه عطاتنا هذه، وهذه درنا ليها الازاحه عطاتنا هذه، باش كيكونوا بادين بنفس الراس. يعني الا كانوا بعاد ما يمكنش نحسبوا الجداء السلمي ديالهم، خاصهم يكونوا بادين بنفس الراس. اذا هنا باش نحسبوا هذا الجداء السلمي ا بي او جي خاصنا نديروا الازاحه ديال شي وحده باش يكونوا بادين بنفس الراس. نختاروا متوازي 4. الى هذه المتجهه هذه درنا ليها الازاحه، فين هي المتجهه اللي كتساويها؟ هي هذه، خاص يكون متوازي 4. ها هي، يعني المتجهه او جي الى درنا ليها الازاحه غتعطينا المتجهه ا سي. علاش بالضبط اختارت هذه؟ باش يكونوا بادين بنفس الراس. اذا الجداء السلمي ا بي او جي كيساوي الجداء السلمي ا بي ا سي. ولكن الجداء السلمي ا بي ا سي اشنو درنا ثاني؟ قلنا هذه المتجهه وهذه درنا لهم ازاحه عطاونا ا بي ا سي، عاود سقطنا هذه على واحد المستقيم، يعني واحد النقطه كنسقطوها على الاخر باش تجينا ساهله. شوفوا معايا، قلنا هي نيت ا بي ا سي هي هذه. الا درنا الاسقاط ديال سي على المستقيم ا بي، الا درنا الاسقاط راه كيكون التعامد. سي الا سقطناه عموديا هي هذه. باش يبان لكم ديروا نتوما الوجه ديال المكعب هو هذا، يعني فاش خدامين حنا دابا ا بي سي دي، يعني من الفوق، نشوفوه من الفوق. قلنا الجداء السلمي ديال ا بي ا سي، هاد السي غنسقطوه عموديا على المستقيم ا بي. اذا شنو غيعطينا؟ غادي يعطينا الجداء السلمي ديال ا بي سلمي ا بي نيت، حيتاش بي هي المسقط العمودي، بي هي المسقط العمودي ل سي على المستقيم ا بي. اذا الجداء السلمي ديال ا بي او جي كيساوي ا بي. وكيفاش غنحسبوه؟ نرجعوا للقاعده اللي عطيتكم، كيساوي المسافه ا بي في المسافه ا بي في الكوسينوس ديال الزاويه ا بي. المسافه ا بي شحال كتساوي؟ قلنا حرف هو جوج، هي جوج مضروبه في جوج مضروبه في كوسينوس. اشنو هي الزاويه اللي ما بين ا بي و ا بي؟ صفر. كوسينوس صفر هي واحد، اذا شحال كيبقى؟ 4. نشوفوا مثال اخر تما، نشوفوا ا سي بي اف. ا سي تبعني هنا، هذه هي ا سي، وفين هي بي اف؟ ها هي بي اف. نتوما دابا شوفوا، اختاروا ديروا الازاحه باش يكونوا بادين بنفس الراس.
شوف لاش غديروا الازاحه. نديروا الازاحه مثلا بي اف. بي اف اشنو غتعطينا؟ ها اللي غتعطينا اذا اصي بي اف كيساوي اصي مضروبه في ا او ولا جهد سلمي ا او. هذه بي اف درنا ليها الازاحه كتساوي ا او كيساوي المسافه اصي في المسافه ا او مضروبه في كوسينوس ديال الزاويه اصي ا او. علاش هنا ما كنقلبش شي حاجه اخرى باش يكونوا الاسقاط ولا لا؟ حيتاش الا شفنا هاد الزاويه هنا زاويه بي على جوج زاويه قائمه، وكوسينوس ديال زاويه قائمه كيعطينا صفر. صفر في هاد الشيء ما كيهمناش شحال كيساوي، يعني كلشي كيعطينا صفر. المسافه اصي ما كتهمناش، المسافه ا او راه باينه حرف هو جوج، ولكن كوسينوس ديال هاد الزاويه يعني المسافه اصي في المسافه ا او في كوسينوس ديال بي على جوج. ليش هنا كاينه زاويه قائمه، كوسينوس بي على جوج هي صفر. ملاحظه ولا استنتاج: إذا كان الجداء السلمي U سلمي في كيساوي صفر، فإن المتجهتين U و V متعامدتين. ديما إلا حسبنا شي جداء سلمي ولقيناه كيساوي صفر راه المتجهتين متعامدين. يعني في التمارين مثلا إلا بغينا نبينو التعامد كنبينوه بالجداء السلمي خاصو يعطينا زيرو. الجداء السلمي إلا عطينا زيرو راه المتجهتين متعامدين. هاد الأمثلة الآخرين قدوهم وصيفطوا لي الأجوبة ديالكم. خاصية لتكون U و V متجهتين، لتكون U ديال الإحداثيات A B C و V ديال الإحداثيات A بريم B بريم C بريم متجهتين في الفضاء V3. راه الإحداثيات ديال المتجهة ممكن نقولوا U الإحداثيات ديالها A B C أفصل أرتب أنسب، أولا ممكن نكتبهم على شكل عمودي A B C. هاد الكتاب ولا هادي كلهم كتابات صحيحة. لتكون U ديال الإحداثيات A B C و V A بريم B بريم C بريم متجهتين في الفضاء V3. الجداء السلمي في الفضاء V3، الجداء السلمي للمتجهتين U و V هو U سلمي في كيساوي. هذه الطريقة جبرية باش كنحسبوا الجداء السلمي. قبيله خدامين غير بالمتجهات وخدمنا بهذه الخاصية U سلمي في كيعطينا المنظم ديال U في المنظم ديال V في كوسينوس ديال الزاوية ما بين U و V. عقلوا على هذه الخاصية ما نساوهاش. وكاينة الطريقة الأخرى التحليلية، هذه الطريقة التحليلية ديال الجداء السلمي U سلمي في كيعطينا الأفصل في الأفصل A مضروبة في A بريم زائد الأرتب في الأرتب B مضروبة في B بريم زائد الأنسب في الأنسب C مضروبة في C بريم. يلا تطبيق حساب الجداء السلمي ديال U سلمي في. U سلمي في كيساوي شنو قلنا؟ الأفصول مضروبة في الأفصول 5 في 1 زائد الأرتب في الأرتب 1 مضروبة في 0 زائد الأنسب في الأنسب 4 مضروبة في 3. 5 في 1 5 زائد 1 في 0 هي 0. 4 في 3 12. 5 زائد 0 هي 5 زائد 12 17. إذا الجداء السلمي ديال U و V كيساوي 17. ها هو التمرين عطى بين المتجهات U 1 زائد جذر 2 جذر 3 0 هما الإحداثيات، و V 1 ناقص جذر 2 0 ناقص 1
هذا كله راه افصل. واحد زائد جذر جوج كله افصل، ها الارتوب ها الانسوب. هنا ثاني واحد ناقص جذر جوج كله افصل، ها الارتوب ها الانسوب. وضرب في صفر ناقص جذر 3 واحد، واحسب الجداءات السلميه التاليه.